جاتني شطارة على 5 تاع الصباح ونوض معوله على البراج باش نديرهم. عندي شحال من تشهيتهم، جاو بنان يذوبوا في اليد قبل الفم، وكي ذاقوهم العائلة الكريمة كامل عجبوهم وقالوا لي يعطيك الصحة يا الشاطره، حتى جاتني الحشمة. نتوما تاني البنات نوضوا وجدوهم وفرحوا العائلة ديالكم. راح نوري لكم الغرس اللي استعملته ونقول لكم رايي فيه، اول مرة نستعمله. يلا نبداو في طريقه التحضير. بالنسبة للعجينه نحتاجو 3 كيلات سميد يكون متوسط، انا استعملت تاع الميزان. نزيد عليهم كل كيله مغرفه فرينه، ونزيد رشه تاع الملح في كل كيله هكذا باش ما تجيكم صامتين. نخلطوا النواشف مليح، من بعد نزيد مغرفه عسل كبيرة ما تكونش معمره مليح، وتقدروا تعوضوها بالسكر هكذا باش يتحمروا لكم باللون الذهبي. بالنسبة لليدام كنت خديت كيله الى ربع سمن يكون دايب، وربع كيله اللي بقات درتها مزيج بين la margarine والزيت. ليدام لازم يكونوا باردين، ما لازمش يكونوا سخونين. هنا خلطوا bien ليدام مع السميد ديالكم حتى يتبسس مليح. ديروا هكذا بين يديكم. من بعد تبداو تطموا la pâte ديالكم بنفس الكيله، عمروها ما حتى تنطم لكم la pâte ديالكم. ضيفوا الماء غير بالتدريج. ودوك نوري لكم الغرس اللي استعملته. هذه la marque سافاري، انا شريته 18000 وكاين يوم يبيعوه 15000، بزاف هايل. دوك نوريكم الداخل كيفاش يجي طري ومنقي كيما راكم تشوفوا. هنا كنت خديت الغرس ديالي وزدت له مغرفه كبيرة la margarine ورشه تاع القرفه. هنا بعد ما طميت الغرس ديالي شوفوا كيفاش يجي ما شاء الله. ننصحكم انكم تخدموا به بزاف هايل. من بعد قسمت العجينة تاعي الى النصفين، وزدت درت الغرس نفس الميزان تاع العجينة. درت الطبقة الاولانية تاع العجينة، من بعد الغرس، من بعد الطبقة الثانية تاع العجينة. هنا راح نفتح بيدي، من بعد ندير un sachet ونحل بالحلال هكذا باش ما يلصقلكمش، وتحلو غير بالعقل، ما ديروهاش طبقه رقيقه بزاف وما ديروهاش خشينه. من بعد خديت هذا الطابع راهو يتباع في الاسواق، ولي تقدر تقطعينها ميزانها تقطع، انا ما قدرتش نقطع عيني ميزاني. وهذا ال moule بزاف هايل. انا استعملت كيلو غرام تاع سميد، قسمته على 3 كيلات، وشوفوا الكمية اللي تحصلت عليها بسم الله ما شاء الله. بعد ما ترفدوا الحبات ديالكم زقموهم بال coupe-pâte على الجوانب باش تجيكم الحبة متحوفه، وتحطوهم يطيبوا في طاجين يكون سخن مقبل على نار متوسطه، وتقلبوهم على الجهتين حتى يطيبوا باللون الذهبي بالكو يتحرقوا لكم، وتاكلوهم بصحتكم. اذا عجبتكم la recette ولا فيديو تاع اليوم بارطاجيوها مع صحاباتكم، وما تنساوش تخلوا لي abonner. سلام.